يا انسه اسمعيني، رجعتي فهمتيني غلط، وانا صبري في له حدود. شو اللي فهمته غلط بالله؟ شو اللي فهمته غلط؟ الصبر له حدود، فظيعة وقاحتك، حاطط الموبايل بخلقتي، شو اللي ممكن افهمه؟ هات هالموبايل من ايدك. لك شو عملتي؟ مشان وقفك عند حدك، احترم حالك.